السلام عليكم. هاد الفيديو هذا بغيت نجاوب على بعض الأسئلة، حيت شفت واحد الأسئلة كتعاود بزاف. نبدا بالسؤال الأول اللي شفتو أكثر شيوعا، هو par exemple شي واحد كيدير réservation مثلا في واحد la date، مثلا نفترضوا دار هو 1/3/2026، 1/3/2026 مثلا، وصل هذاك la date ديال ال réservation ديال l'hôtel ديالو ديال ال vol، وما جاوبوتوش القنصليه. كيقول لك واش دابا انا مازال ما جاوبتنيش القنصليه، واش يعني هادشي كيعني رفضوا لي الفيزا؟ هادشي ما كيعنيش رفضوا لك، ما غاديش يعطيوك الفيزا، هذا ما عنده حتى شي دخل. انا بعدا بيدي كنت درت واحد réservation مثلا في واحد la date، وصل هذاك la date ما جاوبونيش، تقريبا دازت شي مده عليه بشي شهر وزياده، ملي مشيت خديت ال passeport لقيت راه عاطيني الفيزا. يعني هذا ما عندوش علاقة كاع، غير كيكون مازال ما تريتاش ال dossier ديالك وصافي. يعني ملي غادي تاخذ ال passeport ديالك تقدر تلقى الفيزا ديالك صافي وغادي تسافر.